احنا كلنا بنحب ناكل ونجرب اكلات مختلفة، بس ساعات بنقف قدام مشكلة: ازاي نشبع من غير ما نزود سعراتنا ونبوظ الدايت؟ الحقيقة ان الموضوع مش حرمان، الموضوع كله اختيار ذكي. في اكلات معينة بتديك احساس قوي بالشبع ولساعات طويلة، وفي نفس الوقت سعراتها قليلة جدا مقارنة بغيرها. النهاردة هنتكلم عن اكتر 10 اكلات بتشبع وسعراتها قليلة، وده بمعلومات دقيقة. خليك معايا للآخر عشان أوريك إزاي تستخدم الأكلات دي في يومك وتعمل بيها وجبات بسيطة ومشبعة من غير ما تحرم نفسك. الأكلة الأولى هي البيض المسلوق. البيضة المسلوقة الواحدة حوالي 88 سعر حراري. البروتين فيها عالي بيخلينا نشبع أكتر من أي كربوهيدرات، وبنأكد إن البروتين في البيض من النوع الكامل، يعني فيه كل الأحماض الأمينية اللي الجسم محتاجها. وفي أبحاث بتقول إن الناس اللي بتفطر بيض بيشبعوا فترة أطول ومش بياكلوا كتير طول اليوم. ممكن نستخدمه كفطار 2 بيضة مسلوقة معاه خيار أو طماطم. ممكن نستخدمه كسناك بيضة مسلوقة مع رشة فلفل أسود وكمون. والأكلة التانية هي التونة بالمية. علبة تونة بالمية وزنها حوالي 165 جرام، فيها 191 سعر حراري. البروتين فيها عالي جدا، بيشبع ويحافظ على الكتلة العضلية، وبنقول إن التونة من أكثر مصادر البروتين قليلة الدهون. ممكن نستخدمها في سلطة التونة بالخس والطماطم. ممكن نعملها سندوتش تونة بعصير ليمون في عيش بني. والأكلة التالتة صدور الفراخ المشوية. 100 جرام صدر فراخ مشوي ب 165 سعر حراري. وال100 جرام يعني زي نص الصدر اللي موجود قدامنا في الصورة، أو قد كف الإيد من غير صوابع. ممكن ناكله صدر فراخ مشوي مع سلطة، أو يتقطع مكعبات وتعمل ستريبس مشوي. والأكلة الرابعة هي الزبادي اليوناني. وعلبة زبادي يوناني وزنها 170 جرام، فيها من 100 ل 120 سعر حراري حسب النوع. بنأكد إنه مليان بروتين وكالسيوم وبكتيريا نافعة للهضم، بيشبع أكتر من اللبن أو الزبادي العادي. ممكن ناكله مع شوفان وفراولة كسناك، أو زبادي مع رشة قرفة وعسل. والأكلة الخامسة هي الجبنة القريش. 100 جرام حوالي 98 سعر حراري. وال100 جرام عبارة عن نص قطعة جبنة قريش صغيرة، أو من 3 إلى 4 معالق كبيرة. وفيها بروتين اللي بيتهضم ببطء، بيشبع لفترة أطول، وبنعتبرها مصدر مثالي للبروتين قليل الدسم. ناكلها كعشاء خفيف، جبنة قريش زائد خيار، أو مع شوفان كوجبة كاملة. يبقى الأكلة الستة العدس الأصفر المطبوخ. نص كوباية عدس مطبوخ حوالي 120 سعر حراري، غني بالبروتين النباتي وفيه ألياف. وبنقول إن العدس بيقلل الإحساس بالجوع وبيساعد في التحكم في الشهية. ممكن ناكلها شوربة عدس خفيفة أو عدس مطبوخ مع رز بني. والأكلة السابعة الشوفان. نص كوباية شوفان ناشف حوالي 150 سعر حراري، فيها ألياف اسمها بيتا كولوجان، بتبطئ الهضم وبتشبع وقت طويل. بنأكد إن الشوفان من أكتر الأطعمة اللي بتحافظ على استقرار السكر في الدم. ممكن ناكله شوفان بالحليب أو اللبن خالي الدسم، أو بانكيك الشوفان. تمنى البطاطس المسلوقة. بطاطساية متوسطة مسلوقة، وزنها 150 جرام، فيها 130 سعر حراري. فيها نشويات مقاومة بتأخر الجوع. وفي دراسة أكدت ونشرت إن البطاطس من أكتر الأكلات اللي بتشبع. ممكن ناكلها بطاطس مسلوقة مع زبادي، أو بطاطس مشوية مع أعشاب أو بهارات. الأكلة التاسعة الحمص المسلوق. نص كوباية وزنها 82 جرام، فيها 130 سعر حراري، غني بالبروتين النباتي والألياف. بنقول إن البقوليات زي الحمص بتحسن الشبع وبتتحكم في الشهية. ممكن ناكله حمص مسلوق كسناك، أو سلطة حمص بالليمون وزيت الزيتون. الأكلة العشرة الفشار. 3 كوبايات فشار معمول بالهواء، فيه 90 سعر حراري، مليان ألياف، بيشبع جدا. الفرق بينه وبين الشيبسي ضخم جدا في السعرات. ممكن ناكله فشار بالملح، أو فشار بالقرفة كسناك حلو.
زي ما شفنا مع بعض الأكلات دي كلها بتشبع جدا وفي نفس الوقت سعراتها قليلة مقارنة بغيرها. الفكرة انك تستخدمها صح وتدخلها في يومك. خليني اديك مثال سريع على يوم كامل بحوالي 1500 سعر حراري. فطار 2 بيضة مسلوقة وخيار، والسناك علبة زبادي يوناني زائد كوب شوفان صغير مطبوخ وفراولة. الغدا صدر فراخ مشوي، واحدة بطاطس مسلوقة متوسطة، معاهم سلطة حمص نص كوب صغير من حمص مسلوق مع خضار زي خيار وطماطم وبقدونس ورشة كمون أو عصير ليمون. السناك بقى 3 كوب فشار بالهواء. العشاء قطعة جبنة قريش صغيرة زائد سلطة. اليوم كله حوالي 1200 سعر حراري، ولسه عندك مساحة تضيف أكلات تانية لو عاوز توصل ل 1500 سعر. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشارك الفيديو مع أصحابك اللي عايزين ياكلوا ويشبعوا من غير ما يبوظوا الدايت. واكتب لي في التعليقات ايه أكتر أكلة من ال10 دول نفسك تجربها أو بتعتمد عليها في يومك. استنوني في فيديوهات تانية. سلام.